محاولات بائسة من العمائم المزيفة لصرف الناس عن حج بيت الله الحرام. خرج علينا نجم الفضائيات الشيعية جواد الطائي الذي اتصلت عليه كثيرا، كلما سمع أن المتصل رامي عيسى يغلق الهاتف والاتصالات موجودة على القناة. خرج طالبا من عوام الشيعة أن يتركوا الحج عند الحج مع المسلمين في عرفة بلسان حاله، يقول لهم: من ذهب إلى قبر الحسين في يوم عرفة، أي يعني من ترك الوقوف في عرفة وذهب إلى قبر الحسين، من وقف عند قبر الحسين في يوم عرفة كتب له 1,000,000 حجة و1,000,000 عمرة. لذلك ينظر الشيعي، هل الشيعي الذي يسمع هذا الآن يذهب إلى الحج مع المسلمين ويكتب له حجة واحدة، أم يذهب عند قبر الحسين ويكتب له 1,000,000 حجة و1,000,000 عمرة؟ من زار قبر الحسين عليه السلام في يوم عرفة شنو أجره؟ كتب الله له 1000 حجة مع القائم عجل الله تعالى فرجه الشريف، و1000 عمرة، يعني ايش قد؟ 1,000,000 ألف عمرة مع رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والله مهما فعلتم يا معمم الشرك لن يترك المسلمون الحج ويأتون إلى كربلاء ليحجوا عند هذه الأضرحة المنسوبة إلى آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمائم مزيفة.